السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال. كيف ما كتشوفوا معايا اليوم غنوجدوا واحد التحليه اللي كتجي زوينه منعشه وبنينه بزاف. كيف ما كتشوفوا معايا، هي تحليه بالليمون والحامض. آه، كنتمنى تعجبكم وتجربوها. ودابا ندوزو للمقادير وطريقه تاع التحضير. المهم هنايا بالنسبه للمقادير عندي 3 عواشق تاع السكر، 2 عواشق ونص تاع كريم باتيسري، هنا 2 عواشق ونص تاع كريم باتيسري و3 عواشق تاع السكر. يعني بالنسبه لليمون عندي 300 مليلتر، والحامض عندي 250 مليلتر. غادي ندير هذاك 3 عواشق تاع السكر في عصير تاع الحامض، 2 عواشق ونص تاع كريم باتيسري. ما بغيتش ندير مايسينا، يمكن لكم ديروا مايسينا، انا فضلت ندير كريم باتيسري. غادي نخلطوا العناصر مزيان. انا فاش غنبدا نطيب فيهم غنزيدو واحد عاشق تاع السكر، لان جاني باقي شويه يعني قارص. انا هنا غنخلط العناصر مزيان. هنا رانا نسيت ما حطيتش لكم الزبده، عندي عاشق تاع الزبده، يعني ماشي كبيره بزاف، يعني عاشق كبيره ماشي عامره. نفس الشيء غندير مع الليمون. بالنسبه لليمون ماشي 2 عواشق ونص، راه 3. والسكر 3 العواشق يعني كانوا كافيين. كنخلطهم مزيان. غادي نديرهم فشي كاسرونه، نديرهم فوق البوطه، غنبقى نحرك حتى كيختار عندي الخليط. من بعد تنزيد عليهم هذيك الزبده. غادي نطيبهم ونجي نتلاقاو. كيف ما كتشوفوا معايا، من بعد ما حيدتهم من على النار وضعتهم في هذا الاناء باش يبردوا واحد شويه. هذا هو القوام ديالهم. كناخذوا شيمول، كنوضعوا شويه من الخليط تاع الليمون، غنوضع فوق منه الخليط تاع الحامض، نبقى بحال هكا بالتناوب حتى نكمل الكميه كامله اللي عندي. هذيك الزبده كتعطي واحد اللمعه. انا هنا فسريت الكميه كامله، غادي نغطي عليه بالسلوفان.
غنخليه جانبا واحد 10 دقائق بين ما خدا الحرارة تاع المطبخ، وغنديرو في الثلاجة على الأقل واحد 4 حتى ل5 سوايع يقبض في روحو. وهذا هو الطبق النهائي ديالنا، كنتمنى يعجبكم وتجربوه. الحقيقة كيجي زوين. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش تشاركوا معايا وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم كل جديد، ونخليكم مع الصور. شكرا.